بي من مسلة أوجاعي حمورابي، وبي صدى صوت مذبوح بمحرابي. الشاعر الجميل سجاد السلمي. السادة الحاضرون، مساؤكم بعطر شيل الأمهات الجنوبيات. قصة صوت قاتل عن لسان قاتله المرتبك. صوت من القصر يعلو، صوت من القصر يعلو بالغ الغضب. صوت من القصر يعلو بالغ الغضب. سيقتل اليوم في الدنيا حفيد نبي، سينفق العمر في الترحال، منتقلا بين المحطات في خوف وفي تعب. وسوف تنكره الأشياء عائدة لأصلها بامتداد من أبي لهب. فلا عصاه ستنجيه ولا جبل يأوي إليه، ولن ينجو من السغب. بوجهه حزن كل الأرض، في دمه ثقل المسافات في أقدام مغتربي. وما المدينة تهدي قومه رجلا حقا ليحكي لهم عن حسرة القصب. صمت المساءات ينمو في مخيلة الظلام من أجله في الأمة الصخب. لا شكل للخوف كي يبدو بسمرته الشحوب، في قلبه آثار مضطرب. وسوف تثقل ظهر الأرض مشيته، لذا سيسجن في دوامة الحقب. لا درب سوف يؤدي نحوه، ذبحت كل المسافات بين الشوق والعتب. لا زيت سوف يضيء في الطرقات حين يمر فيها فتى في ثوب مرتقب. وسوف ألغي تفاصيل الغروب إذا ما مر تابوته في العالم التعب. وسوف ينفى إلى أرض مهددة بالموت كل نبي مر لم يتب. كل السيوف التي كانت مجهزة لكي تثور تلوح الآن في طربي. وحدي أؤدي طقوس الموت، محتفلا بقتله نادبا حمالة الحطب. سيقتل اليوم في الدنيا حفيد نبي، وسوف أقتله جدا بلا سبب سوى لأني أرى في وجهه حلما ينمو هدوءا سيلغي دولة الشغب. شكرا جزيلا.